الحقيقه ربنا سبحانه وتعالى بيدينا كثير من الفرص لا حصر لها، المهم ان احنا نستغلها. احنا النهارده تاني ايام عيد الفطر 2 من شوال، ما زلنا بنتكلم عن المنح الربانيه والنور الرباني اللي باذن الله بيشع كل ارجاء العالم، وبنتمنى ان النور ده يرجع لنا تاني جوه قلوبنا. الحقيقه النهارده بنتكلم عن شهر شوال، وبنتكلم ازاي احنا نطلع والوقت ده نشعر باذن الله ان احنا ربنا جعلنا من المقبولين عنده، ازاي نشعر ان اعمالنا كانت مقبوله خلال شهر رمضان. كثير مننا طبعا لازم نقول ان احنا نحسن الظن بالله، ولكن كثير مننا ساعات الشيطان بيدخل ويوسوس ان اعمالك لا قدر ممكن تكون غير مقبوله، لكن في مؤشرات احنا بنشعر بيها. ساعات بنشعر ان احنا لما صلاه العيد ان احنا بنشعر ان الصدقات بتبقى مقبوله او بتروح في مكانها، او ان الانسان لما يعني بيحس ان كل حاجه متسهله له في الصدقات او في الصيام او كل الحاجات دي. اكيد احنا النهارده هنحاول نعرف من الداعيه الاسلامي دكتور محمد علي مؤشرات القبول باذن الله عند ربنا سبحانه وتعالى لهذه الاعمال. اهلا بيك يا دكتور. اهلا بيك يا دكتور. طيب بألف صحة وسلامة والسادة المشاهدين بخير وبألف صحة وسلامة. اللهم امين يا دكتور. كتير مننا بيبقى قلقان، يعني ما ده مدخل برضه مداخل الشيطان، ان الانسان بعد ما بيعمل يعني مش هنقول كل حاجه لان عمر الانسان ما هيكمل لوحده ومش هيقدر يؤدي كل الواجبات او كل الفروض يعني 100%، ولكن مهما عمل بيحس انه عنده حاجه كده لسه ما كملهاش. يا ريتني كنت عملت كذا، او لا قدر الله صلاتي كانت غير مقبوله، او صيامي لا ما كانش مكتمل. ازاي الانسان بعد شهر رمضان يشعر بارتياح وان ربنا سبحانه وتعالى تقبل منه كل صالح الاعمال اللي قدمها في شهر رمضان؟ طيب الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد. فاللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى أجمعين، وصل على محمد في كل وقت وحين، وصل على محمد إلى يوم الدين. أما بعد، الموضوع حساس جدا، ولا بد للسادة المشاهدين أن ينتبهوا لشيء في غاية الخطورة، أن يظن العبد في نفسه أنه أدى ما عليه، فهذا لا ينبغي أبدا أن يشعر به العبد. فمن علامات قبول العمل، احنا بنتكلم على علامات ولن نجزم أبدا بأن هذا العمل مقبول، ولكن له علامات ودلالات. منها النية تكون خالصة لله عز وجل وحده. دي من الأسباب ولا من العلامات؟ دي الأسباب. من الأسباب التي إن صحت وصلحت شعر العبد أن عمله مقبول. فبوب البخاري رضي الله عنه بابا في صحيحه سماه باب النية، وذكر فيه حديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أي يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فهذا أول شيء. ثاني شيء، لا بد أن نأتي بالعمل قبل أن نفكر أن هذا العمل مقبول أو غير مقبول. لا بد أن نأتي بالعمل على الوجه الأكمل، لا زيادة فيه ولا نقصان. تكلمنا في لقاءات سابقة وقلنا بأن لا ينبغي علينا أن نزيد في العمل ولا ننقص منه. الله سبحانه وتعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة. هل لابد من الزيادة أن تكون ضلالة؟ يعني أنا ما هو الزيادة ممكن اللي بيستمع يقول لك لا أنا عايز أكثر من النوافل. في كثير من المؤمنين يحب إنه يكثر الزيادة في النوافل وهذه الأمور مستحسنة، ما فيش شك فيها. لكن أنا ما أجيش مثلا، هعطي لحضرتك وللسادة المشاهدين مثال حتى أقرب الموضوع. يعني ما أجيش أنا مثلا أصوم، عندي صيام رمضان كما صام النبي صلى الله عليه وسلم من طلوع الفجر إلى المغرب. ما أجيش أنا أقول طيب أنا حصوم كمان نص ساعة يعني بعد المغرب وزود فيها ما لم يأتي به نص صريح لا من كتاب ولا من سنة، وأقول ده خير. طب أنا بصوم زيادة، يعني إيه المشكلة؟ ده أنا بعمل عمل خير وأنا بصوم زيادة. لا،
احنا نعمل كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من غير زيادة ولا نقصان. كذلك لابد كما تفضلت حضرتك ان احنا نكثر من النوافل، لان الانسان معرض ان تكون فرائضه ناقصة، يعني ربما يصلي الصلاة ولا يتقبل الله عز وجل منه الا نصفها او ثلثها، فيأتي بالنوافل ليكمل الله عز وجل ما نقص من فرائضه يوم القيامة من نوافله. كذلك قبل أن نفكر في قبول العمل لا بد وأن نشعر من داخلنا أننا نحب هذا العمل، يعني ما نبقاش إن احنا نعمل العمل ده يعني مغصوب علينا أو متغصبين، أو أنا لسه هقوم أصلي الفجر، يا المية ساقعة، يا ده أنا يعني ما بقاش ان انا قايم متغصب، ابقى قايم حابب لقاء الله عز وجل. الرسول صلى الله عليه وسلم كان حينما يحزبه امر او يحزنه امر كان يقول لسيدنا بلال رضي الله عنه: أرحنا بها يا بلال، أرحنا بالصلاة. كذلك لابد وأن نستشعر وأن محبتنا لأهل الطاعة وبغضنا لأهل المعصية. يعني ما ينفعش بالقلب كده الإنسان سبحان الله يلجأ لدول ويبتعد عن دول أو ينفر من دول. بالظبط. دكتور محمد أنا عايزة أتكلم بس على نقطة مهمة، يعني كثير مننا مش هقول بيجي أقصى ما عنده من التعاطف في شهر رمضان، كأنه واحد كان عنده امتحان وذاكر كل حاجة وبعد رمضان ما بينتهي كل ده بيختفي. يعني لو في قراءة قرآن أو في صلاة للجامع أو في المسجد بالنسبة للرجال، لو في كثير من أعمال الصدقة، كل ده بينتهي بعد رمضان يعني، وفعلا المصحف بيكون مجروح. فأنا عايز أسأل ده إيه يعني اللي ربنا تقبل منه هذه الأعمال بعد رمضان؟ إيه موقفه؟ قال العلماء من شروط وعلامات قبول العمل أن ييسر الله عز وجل للعبد العمل بعد أداء العمل الأصلي. يعني من العلامات أكمل على نفس أكمل على نفس النهج. يعني أنا صمت رمضان، أنا مستني الستة من شوال إن شاء الله هنتكلم عليها، اللي أنا مستنيهم بفارغ الصبر عشان أصومهم. لا، زي ما أنا قلت يقول الله عز وجل في سياق هذا: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، الآية بتقول إيه؟ فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وفي ذلك ينبغي للمؤمن دائما أن يشعر أنه في خوف دائم ألا يتقبل الله عز وجل، ولكن مع الإحساس مع حسن الظن، الله يفتح عليك، مع حسن الظن بالله. يقول الله عز وجل في ذلك: ومن يشكر فإنما يشكر لمين؟ لله لنفسه. ومن كفر فإن الله غني حميد. سألت السيدة عائشة الصديقة بنت الصديق رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة، أي قلوبهم خائفة. فقالت السيدة عائشة للنبي صلى الله عليه وسلم: أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ قال: لا يا ابنة الصديق، هم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون، بص بقى، ويخافون ألا يتقبل منهم، أولئك الذين يسارعون في الخيرات. أنا عايز أقول مفيش أعظم من عمل من بناء الكعبة. طيب مين اللي بنى الكعبة؟ من اللي رفع البناء من الكعبة؟ سيدنا إبراهيم، وكذلك سيدنا إسماعيل. يقول الله عز وجل في ذلك: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا إيه؟ تقبل منا إنك أنت السميع العليم. هم مع رفعهم مع كل هذا المجهود، ولكن يرجون من الله عز وجل أن يتقبل منهم العمل. كان أبو بكر الصديق رضي الله، وكذلك الإنسان لا ينبغي أبدا أن يأمن مكر الله. سيدنا أبو بكر خطوة في الجنة وخطوة ولكن لا أمن مكر الله. طب دكتور محمد، أنا عايزة أنتقل لنقطة مهمة جدا إن المشاهدين حقيقة حريصين إنهم يهتموا بيها، لأن من النهارده ثاني يوم عيد الفطر هتلاقي ناس كتير تصوم، لأن هو أول يوم بس هو اللي ممكن اللي هو ما ينفعش إن إحنا نصوم فيه. من ثاني يوم بقى نبتدي نتكلم على صوم الست أيام البيض. عايزة أعرف فضل الست أيام البيض اللي موجودين في شهر شوال، سبحان الله،
وهل هم يضاهوا 9 ايام اللي في ذي الحجه، ولا يعني نتكلم على مكانتهم بالنسبه للصيام؟ طيب قبل ما نخش في دي في ربع سطر بس انا عايز اقول حاجه في قبول العمل ينبغي للساده المشاهدين ان ينتبهوا لها جيدا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح: لن يدخل احدا الجنه عمله. عمرك ما هيدخلك الجنه عملك. لن يدخل احدا الجنه عمله. قيل: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. ننتقل لنقطة 6 من شوال. ورد فيها حديث طبعا رواه الإمام مسلم وأحمد في مسنده عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. يعني إيه كصيام الدهر؟ هنا في لطيفة من اللطائف يعني جميلة جدا، أرجو السادة المشاهدين ينتبهوا لها. أنت دلوقتي صمتي رمضان، الله سبحانه وتعالى الأول بيقول إيه في القرآن الكريم؟ سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والحسنة بعشر أمثالها. الله عز وجل يقول في القرآن الكريم: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. طيب أنت صمتي رمضان 30 يوم، شهر، يبقى الشهر ب10 أمثال، أدي 10 شهور. طيب تيجي بعد كده على 6 أيام من شوال. ال6 أيام ب60 يعني 60 يعني شهرين، شهرين و10 شهور، يعني سنة كاملة. يبقى على طول كأنه كل سنة. شفتي عملية الحسابية دي؟ انت عندك شهر رمضان ب10 أشهر، الحسنة ب10 أمثالها، يبقى الشهر ب10 ادي 10 شهور. طب ال6 أيام ب60، 6 في 10 يبقى ب60، شهرين و10 ادي السنة كاملة، يبقى كل سنة. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. طب ده دلوقتي نقول ال6 أيام دول المفروض أعلى حاجة أعمله إيه؟ إنهم يكونوا ورا بعض، إنهم يكون تاني يوم العيد على طول، ولا أنا قدامي فعلا شهر شوال كله أنا ممكن 2 و2 أو أخدهم ورا بعض، بس في آخر أسبوع أكون ريحته؟ يعني أنا بتكلم برضو على ممكن صحتهم ممكن ما تسمحش إنه بعد رمضان على طول يبتدي صيام تاني. طيب أولا الحديث مطلق وليس مقيد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال. لم يحدد الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث أي 6 هذا، أي 6 هذا. فأنا عايز أقول إن يجوز ليكي إن أنت تصومي ال6 من بعد تاني يوم العيد على طول، من بعد أول يوم العيد، مجتمعين أو متفرقين. وممكن تصوميهم 2 وخميس لو انت متعودة ان انت تصومي 2 وخميس دايما، فممكن ان انت تجمعي ال6 دول مع ال2 والخميس، بدل ما تاخدي ثواب ال6 ايام فقط، لا انت هتاخدي ثواب ال6 ايام والاثنين والخميس. طب دي نقطة مهمة جدا عايزة اقف عندها. يعني دلوقتي انا ممكن اقدر اجمع بين النوافل، اقدر اجمع بين 6 ايام البيت والنوافل اللي هي 2 وخميس، لان في سؤال هياتي ان بعض السيدات تقول لك اقدر اجمع بين اللي انا فطرته في رمضان كفرد وال6 ايام دي. لا يجوز ابدا ان نجمع بين الفرض والسنة، ولكن يجوز ان نجمع بين السنة والسنة. كذلك أنا لا أنصح الناس أبدا بالرأي الذي يقول إن احنا نؤجل ما علينا من رمضان إلى ما بعد صيام ال6 أيام. لا يصح ذلك، جمهور الفقهاء على ذلك، على هذا. ليه؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه. فأنت دلوقتي لو صمتي مثلا، المرأة إذا جالها الحيض في رمضان مثلا ينقص منها مثلا 5 أيام أو 6 أيام أو على حسب. طيب هل تصوم اللي عليها الأول أو المريض يصوم عليه الأول، ولا يصوم ال6 أيام الأول؟ الأولى دين الله أحق أن يقضى أولا. فالأولى إن احنا نصوم ما علينا من رمضان الأول، ثم نتبع بذلك مصداقا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: ثم أتبعه. لأن انت لو صمتي 25 يوم يبقى انت ما صمتيش رمضان. لازم اكمل رمضان. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان. طب انت صمتي 25 يوم من رمضان، عليكي 5 أيام مثلا يعني. يبقى انت كده صمتي رمضان؟ يبقى لم تحققي الحديث. يبقى اذا انت لازم الاول تقضي ما عليك من صيام
كويس. المريض يقضي عليه من صيام، المرأة تقضي عليها من صيام. ده معنى كده ان في ناس كتير ممكن ما يطولهاش نفحات 6 ايام من شوال، لان هي مش كلهم هيبقوا 5. يعني ممكن الحامل او المرضع او يعني اللي عندها ممكن صامت شهر او شهرين هتضطر تستنى كثير من الاوقات عشان تستنى بقى شوال تاني في كثير من الاعوام، لان هي هتخلصوا امتى؟ تستنى ما تصومهمش يعني. لا تستنى او ما تصومهمش خالص، لان الصيام 6 من شوال سنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم، سنه مستحبه عن النبي صلى الله عليه وسلم، ليست بواجبه. يعني لم ترتقي لان هي تكون واجبه. ده انا مش عايز اتكلم في موضوع ان بعض العلماء يعني منهم الامام مالك بن انس رضي الله عنه خالف الجمهور وتكلم في كراهه هذه. مش عايز الخبط الساده المشاهدين، ولكن هو كان عنده فكر ان هو ما كانش عايز الفقهاء او العلماء او الصالحين ان هو يواظبوا على صيام ال6 ايام حتى لا يظن الناس انها من رمضان او انها فرض. فالناس دي برضو كان ليهم فكر رضي الله عنهم وارضاهم اجمعين. فيصوموا في اي وقت متفرقين او غير متفرقين مفيش مشكله خالص. لمن يستطيع ان هو يقوم بهم لهم فضل عظيم. طبعا ليهم فضل ما فيش شك. طبعا احنا حسبناها لقيناها ان هي جايه بالظبط سنه زي ما النبي صلى الله عليه وسلم النبي الامي، وهو فخر وشرف له انه كان نبيا اميا ويستطيع ان يحسب هذه الحسابات وان يتكلم في هذه الامور. يعني فضيلة دكتور محمد، الحقيقه كثير مننا بيهتم برضه فعلا بالنوافل. يمكن النوافل كمان بنحاول دايما نلقي بها الضوء عليها ان احنا لابد ان احنا نعملها. فكثير مننا بنهتم بالنوافل اكتر من بعض الفروض. يعني بنشوف في رمضان كثير من السيدات وكثير من الرجال بينزلوا يصلوا التراويح وبيفضلوا سهرانين لصلاه التهجد، بيروح عليهم هم بتروح منه الفجر. يعني النوافل ممكن تغطي على الفرض اللي هو الفجر الاصلي، يعني يجي على الساعه 3 4 بينام ما بيصليش الفجر. فاحنا عندنا برضو يعني احساسنا بالنوافل دي مهم جدا، ولكن عايزين ناكد ان الفرض اهم من النوافل. ان انا انام بدري ممكن، بس اقوم اصلي الفجر افضل من ان انا كنت اسهر وضيع عليا. طبعا ما فيش شك. احنا اتكلمنا وقلنا ان دين الله عز وجل كويس أحق أن يقضى. دين الله هو الفرائض التي افترضها الله عز وجل على عباده، ورد في الحديث أحق أن يقضى. يعني هو الأولى وهو الأفضل أن هو يقضى عن النوافل، ثم تأتي بعد ذلك النوافل التي تكلمت عنها السيدة عائشة رضي الله عنها في الحديث. قالت: بلغني عن قوم يقولون إن أدينا الفرائض لم نبالي ألا نزداد، هم قضينا خلاص ما نزدادش منها. ولعمري، تقسم السيدة عائشة، لن يسألهم الله عز وجل إلا عما افترض عليهم، ولكنهم قوم يخطئون بالليل والنهار، وما أنتم إلا من نبيكم وما نبيكم إلا منكم، والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم قيام الليل. فالنوافل ده شيء مهم جدا، لأن زي ما قلت قبل كده هو أن الله سبحانه وتعالى يوم القيامة يعني العبد الذي انتقص من الفرائض. يعني واحد بيصلي مثلا، انا في ناس كتير جدا يا جماعه تمثيليات طبعا هم يعني في يعني المنتجين بيتعمدوا قدوم رمضان حتى يلهوا الناس عن ذكر الله. يعني سبحان الله في الرعب بقى الانسان وقوه مستنيين رمضان يجي، علشان يضيعوا صيامهم في التمثيليات والافلام، ويا ريتها تمثيليات هادفه. نعم دكتور، انا عايز اتكلم في نقطه مهمه جدا يعني عايزين نختم بيها. يمكن العالم الاسلامي بيمر بكثير من المنازعات، واحنا بالتحديد في مصر بنمر بكثير من المنازعات والخلافات والصراعات. هو سبحان الله من يوم خلقت الدنيا مفيش العيد ممرش على العالم كله في نفس الوقت بالبهجه. يعني ناس بتسعد في هذه البلدان وناس يعني عندها مشاكل. فمحدش مننا كمسلمين في العيد كله على مستوى مراحل التاريخ كلنا سعدنا في نفس الوقت. فاحنا دلوقتي بنمر بكثير من الصراعات والمنازعات والخلافات. بنتمنى ان احنا كنا العيد او رمضان كنا متفائلين ان رمضان نخرج منه كلنا على قلب رجل واحد، وبنتفائل دلوقتي في العيد ان احنا نخرج منه برضه سبحان الله ان نفحات العيد تغطي على الصراعات السياسيه. ازاي مبادئ الاسلام انها ممكن توحد المسلمين، تخلينا ننسى مشاكلنا السياسيه، ازاي ترجعنا تاني الى كل التعليم الاسلامي؟ اولا احنا عندنا قضيه عظيمه جدا، قضيه خطيره جدا وعظيمه طبعا، هي قضية الفتنة اللي احنا عايشينها دلوقتي. وانا عايز اقول للسادة المشاهدين هذه الفتنة بشر عنها النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم تكلم عن هذه الفتنة، والفتنة دي انا حلها هقولها بكل بساطة، هقولها
بكل بساطة هقولها، لكن أنا عايز أقول الأول إن أنا أنبه الناس إن إحنا عايشين في فتنة عظيمة. يعني النبي صلى الله عليه وسلم تكلم عنها في الحديث الصحيح حينما قال صلى الله عليه وسلم: يأتي زمان على أمتي، وفي رواية على الناس، يأتي على أمتي سنوات خداعات يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة بالضاد. ما معنى الرويبضة؟ قيل: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: التافه السفيه يتكلم في أمور العامة. احنا دلوقتي بيخرج علينا كل يوم في التلفزيونات اللي بيتكلم في السياسة واللي بيتكلم وهو ملوش دعوة خالص بالسياسة. بس انت يا ابني شغال ايه الصبح؟ انا شغال ثائر. طب وبعد الظهر ناشط سياسي. مهنتك ايه؟ ولا خريج ايه؟ ولا تعرف ايه عن السياسة؟ كله عمال يعك. احنا عايشين في حاجة اسمها العك، العك السياسي والعك في كل حاجة. ما فيش ضوابط لهذه الأمور. وهذه من السنوات الخداعات اللي النبي صلى الله عليه وسلم تكلم فيها. يؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين ويكذب فيها الصادق ويصدق فيها الكاذب. حذرنا من هذه الأمور. وينطق فيها الرويبضة. قيل: ومن الرويبضة يا رسول الله؟ قال: التافه السفيه يتكلم في أمور العامة. هذه الأمر الآخر، هذه فتنة عظيمة. يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي هريرة، قال: يا أبا، حينما سأله الإمارة على إحدى الإمارات، قال: يا أبا هريرة، نحن لا نعطيها لمن يطلبها. ليه؟ سيدنا لما حضرت سليمان ابن عبد الملك الوفاة، كان عنده وزير اسمه رجاء بن حيوة، فقال: يا رجاء، أدخل علي أبنائي لعلي أجد من بينهم من يصلح للخلافة من بعدي. فدخلوا عليه فوجدهم صغارا، لسه صغيرين. فأنشد سليمان قائلا، وكان في حضرته عمر بن عبد العزيز ابن عمه، فقال: إن بني فتية صغار أفلح من كان له كبار. فقال له عمر: لا يا أمير المؤمنين، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. عند ذلك أعجب سليمان بمقولة عمر. يا جماعة، الحل في كتاب الله عز وجل وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. حينما يقول الله، الحل بسيط جدا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الحل جاي اهو. فإن تنازعتم في شيء، التنازع اللي احنا فيه دلوقتي، فردوه لمين بقى؟ إلى الله. فردوه إلى الله وإلى الرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. كلنا نقعد على طاولة واحدة ونحكم مين؟ لا نحكم دستور ولا غير دستور. نحكم الدستور اللي هو القرآن وسنة النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الأمور. لأن الحل ربنا قال. لو قعدنا، أنا عايز بس حاجة أخيرة، لو قعدنا مئات السنين في هذه الأمور هنقعد مئات ومئات ومئات ومفيش حل. الحل في كلمة واحدة: فردوه إلى الله والرسول. دكتور محمد علي، الحقيقة كلنا بيقول ان احنا حتى لو استعصى علينا امر نلجأ الى الله سبحانه وتعالى بالدعاء، نتضرع الى الله ان هو يرفع هذه الامة عن الامة باذن الله وعن مصر باذن الله. دكتور محمد علي، الداعية الاسلامي، حضرتك شكرا جزيلا على المعلومات القيمة، واكيد هنتابع مع حضرتك الكثير من الحلقات، وكل سنة وحضرتك طيب. انت بألف صحة وسلامة والسادة المشاهدين بألف خير يا رب، وعيد سعيد عليكم ان شاء الله. اللهم امين. اعزائي المشاهدين، ما زلنا نواصل فقرات برنامجنا. ابقوا معنا.